هاي شنو، هم لك عين جاي؟ لك بابا، انت منو؟ اني ذاتك، اني صوت الشعب. حبيبي، احنا خسرنا كله بخير الاعلام. لك على اعلام تحجون؟ ما تقول لي اعلام. حبيبي، هسه هم مو استغلوا الاعلام وفازوا علينا؟ يا اخي، طبعا نخسر، غير صار ضغط علينا. شوف، هو احنا ما بقى عندنا شيء بس اعلام وضغط. يعني الضغط، انتم ليش ما تحاولوا الفوز؟ ليش ما تحاولون الروح لكم وتفوزون بيه؟ اعرف، يعني هسه انت جاي تحملنا المسؤولية احنا كلاعيب. لا، انا ما احمل اللاعبين المسؤوليه، انا احمل المدرب المسؤوليه، انا احمل الاعلام المسؤوليه، انا احمل الكل المسؤوليه، حتى الاتحاد. زين، انت ليش جاي تعاتبنا احنا كلاعيب؟ انا من اعاتبك اعاتبك لان انت لازم تأدي، لان 40 مليون عراقي ينتظرك، ينتظر فوز. احنا هسه بلشنا نحضر الكاس العالم حتى نفرح 40 مليون عراقي. احنا ما نحضر كاس عالم، احنا اذا نظل بهاي المجاملات احنا ما نوصل كاس عالم. ان شاء الله احنا القادم افضل، راح نحضر تحضير زين كاس العالم حتى نقدر نفرح الشعب.